عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم هذا ديال الارداف اللي راه زوين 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 زوين. ما درتوش انا بواحد الطريقة اللي متبعة، ولكن غير جربته. انا ما باغاش نوصل شي حاجة كبيرة، ولكن غير جربته، ولكن عطى نتيجة. كنديرو غير وقت ما دوشت تنديرو، ولكن تنديروش يوميا، غير وقت ما دوشت كندهنو وبدا بانت النتيجة. يعني اللي تبعو بغى شي يعني كبر الارداف ديالو راه كيعطي مفعول. سلام البنات، دابا غنهضر لكم على واحد الكريم اللي هو خطير جدا، وهو كريم تكبير الصدر وشد الصدر. هذا الكريم هذا كيصلح بالنسبة للنساء اللي كيعانيوا من المشكل ديال الصدر صغير. هذا راه زوين، كيعطي نتيجة، كننصحكم انكم تستعملوه لانه غزال بزاف بزاف. الناس اللي جربوه لقاو عليه النتيجة، وهو produit bio، ما فيه حتى شي produit chimique. كيعطيكم الحجم اللي نتوما بغيتو، كتبقاو تستعملوه يوميا صباحا مساء، وكتحبسوه في القياس اللي بغيتو. يعني من بعد شهر كتبقى تبان لكم النتيجة. ممكن تحبسوه في الحجم اللي نتوما اختاريتوه، كتحبسوه ما كتبقاوش تستعملوه مازال. وكيصلح كذلك المرضعات اللي سالاو الرضاعة وكيترخى الصدر ديالهم، كيبقى يبان مرخي او مجلد. بقاو تستعملوا هذا الكريم هذا باش كيبان الصدر مشدود وكيرجع كيف ما كان في الاول، بحال اللي كنتي مازال بنت.